واحد اللاعبين بداو كياخذوا الفورمة ديالهم في المباريات، نشتغلوا شي شوية بقوه. خدمنا 2 الاسابيع. طبعا قلت انا اللاعبين ولا حنايا نستافدوا من الوجود ديال المنتخب ديالنا في قطر، وان ناخذ ذاك الاسبوع اللي خاصنا ناخذوه، رغم على ان ذاك الاسبوع كانوا فيه جوج ديال التداريب. عطينا واحد ال programme ديال ثلاثة les séances، plutôt كانوا ثلاثة les séances، ثلاثة ديال les séances يديروهم اللاعبين. وطبعا انا الخطا يمكن اللي درت على اقصى حد هو انني غيبت جوج الحصص، لانه انا اليوم اللي سافرت فيه كان يوم السبت. انا تدربت مع الفريق في الصباح، دربنا في الصباح في القاعه، كانت عندنا une séance ديال la force، ومشيت للمطار. انا غيبت جوج ديال الحصص، وهذوك جوج الحصص ديال la reprise ديال ديك السيمانه، فكاين مدرب ديال اللياقة راه حاضر، والخلفي والعلوي الاسماعيلي حاضرين، وكان فيهم la reprise، كانوا فيهم deux séances ولا trois séances غادي يكونوا ديال ال physique، وحده فيها د la force، وحده ديال الجري. مع انه عموتة ماشي ضروري خاص يكون حاضر، لانه كاين ثلاثة ديال المدربين حاضرين. ولهذا تنظن انه يعني الاقالة ديالتي كانت شي شوية صعيبة شي شويه، ولهذا ما بغيتش نتكلم. علاش؟ رئيس الوداد، لا، رئيس الوداد الساحة راديو مارس قال لهم عموتة اللي بغى يمشي بحاله. اش غادي نقول لك؟ شوف، انا تلقيت، شوف، انا اول حاجة النهار الثالث كنت راجع، ما لقيتش البلاصة في الطياره، ما لقيتش البلاصه، ما كايناش، d'accord. درت واحد المجموعة ديال المحاولات. النائب ديال الرئيس السي مجيد البرناكي كان كيتواصل معايا، كنت نقول له انا غادي نجي الاربع نسمح في l'entraînement. الاربع ما جيتش، جيت الخميس. الخميس كنت انا حاضر. انا غادي للمطار، bon، الاربع بالليل، parce que الطيارة كتوصل في 7:30 مع الكازا، donc الطيارة كانت مع 1:30 ديال الصباح. donc جاني ايميل على انا اساس انه مشيت بلا خبر النادي وكذا وكذا، ولانه بنت في القنوات هذا وكذا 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 وكذا. قلت انا اذا كان هذا السبب ديال انني نمشي نشرف هذا الاطر الوطنية ونمثل بلادي في واحد القناة اللي هي رسمية ديال دولة قطر اللي كتستضيف كاس العالم، وانني نلبي الدعوة ديال اللجنة الرسمية ديال تنظيم كاس العالم، هذا مشكل بالنسبة للوداد. فتنظن انه داك الشيء ما بغيتش نتكلم. قلت انا بما هاد الناس مقلقين على هذا الشيء، النصيري لا تقلق على هذا الشيء، نهيت معاه هذاك الشيء بسرعه، فهمتي؟ ما بغيتش نتكلم على هذا الشيء. قلت لانه هذا السبب ما تيبان ليش انا بان السبب اللي هو كبير انني تخليت على الوداد باش سميتو. لا، انا تغيبت يومين، والنهار الثالث ونهار الخميس باش جيت، الوداد هو اللي الغى ديك الحصه، تلغات الحصة باش انا ما ندربش الفرقة نهار الخميس الصباح. ما تكلمتش، ما عنديش مشكل، وما عنديش مشكل انني بقيت او لا مشيت، ماشي مشكل بالنسبة لي كبير بزاف، فهمتيني؟ ولهذا تنظن انه الامور دابا اصبحت واضحه، عادي. وسمعت انا السي سعيد الناصري تيقول في راديو مارس دوزوها هذيك دازت بسرعة على انه عموتة هو اللي طلب انه يمشي.